ريتو هذا في جمال عبد الناصر، فوق les boutiques هذوما وين l'ambassade de France. Bref، هذاكا كله من الفوق tellement متاكل بالحديد، بال plâtre، بكل شيء، à tout moment يطيح، حتى اذا كان يدهنوا يعملوا كل، ça sert absolument à rien. لازم كل شيء يتقرقش على العظم، surtout ال partie هذي، ويتعاود كل شيء قبل ما يتهدهن، قبل ما يطيح على روس العباد. Donc les remontées اللي تشوفوا فيهم لهنا نداء اللي خارجين لبرا، هذوكا يدخلوا لداخل كل ما تصب شتاء، يمصهم الحيط، يدخلهم للحيط الداخلاني ويعملوا الامراض نتاع النفس، ضيق النفس. ينجموا يعملوا زادا برشا امراض مزمنه خايبين، à part le fait ينجموا يهبطوا على تحتهم نداه وبعد يطيح السقف اذا كانوا ماهيش entretenus، خاطر البنيه اللي بجنبها هذه هدوها، donc ما تنجمش تشد بعضها البنيات ويبداو étanches من الفوق في السطوحات كي بعضهم مع بعضهم.